نسايمك يا ليل الشتاء تنبش المنصاب، تسامر خفوق التالي الليل شاعيته، مقادير مكتوبة من الواحد الوهاب، تهيب شعور اللي جروحه مخاويته. ادور على السجه وفي قمة المرقاب، وعلى البال يا قفر من العام ما جيته. ادور على السجه وفي قمة المرقاب، وعلى البال يا قفر من العام ما جيته. فهدت العذر ما دام جال المدايح باب، عتيبي مو اجيب الرياجيل نصيته مع لكن زود. فهدت العذر ما دام جال المدايح باب، عتيبي مو اجيب الرياجيل نصيته. لا حد يلحق النادي المشاريه ولا عتاب يصون القصيد وعزة النفس مغنيته. وانا مبتعد لا شك ما هو بلي اسباب، مشاغل لكن اليوم حله وتوقيته. اواكب هواجيس كمن رايح الصباب، لي اهل تدعون ثرى نجد مسبيته. هنا مطلع الشاعر توقف بلاش ازهار، لاجل شيخ مقدر دعاني ولبيته. هنا مطلع الشاعر توقف بلاش اسهار، لاجل شيخ مقدر دعاني ولبيته. يا ذاك الشموخ المعتني خيرة الاصحاب، يا حرز المكين وبالكرم بايع نصيته. انا يوم وقتي قام يلحق على المشهاب، ما غاب اتصاله من عزومة مقويته. ابن صالح منومس ربوعه مع الاجناب، ما قد قالوا المجوب يا العير خليته. سلامي على سلطان بلقاف بعد غيابه، لو كان غيرك العضيله ما غنيته. سلامي على سلطان بلقاف بعد غياب، ولو كان غيرك العضيله ما غنيته. بدون احتقار بكل طيب عريب انساب، هذا الشيء بالخاطر لسلطان برديته. وريث الشداد وشيخة تعتقال ارقاب، بشاشة وطلق حجاج مجرع عن بيته. ان المجد يا سلطان يا مجري الهياب، يا ابو خالد الفنجال الاول تقهويته. عوايد طيب وتعطي الحق للطلاب من قريطهم للمجد والقول حميته. عوايد طيب وتعطي الحق للطلاب مقريطهم للمجد والقول حميته. مواقيف حمران النواظر تحل انشاب، لو المجد ينطق قال المطير مكفيته. سلامتكم.